خربشات من حياة الرسول. شوف صفيه، انا ما بقيتش قاده نصبر، غنفيقو ونقول ليه كلشي. واش تسطيتي يا سوده؟ باغا تجبدي لنا الصداع؟ هاد الايامات راه محمد ما كيسكتش من النقير. اويلي على مالو؟ كيطلع عليه الدم حيت ولا كيجيب فيها غير جوج ديال الريوس، وموالف كيلصق 5 في ليلة. 5؟ ولد الهجاله، فين ما نقول ليه طلع تركب يقول لي كاينه ظروف. وراك كاينه ظروف. وكي بغيتي ينوض لي الخروات وانتي لا زين لا مجي بكري. احسن منك يا الصفريطه يا بنت اليهودي. اللهم بنت اليهودي ولا مشحمه مصنانه ريحتك عاطيه من مكة. من ربكم مصداينك وبقينا نعسو وبقينا نقودو. الا كنتي انت ما بقيتيش تنعس في خاطرك، حنا راه ما بقيناش كنخراو في خاطرنا. ويا اختي سوده، دابا ولات اختك، عاد كنتو تقلبوها انتيف. ولقى لينا الحل محمد. الحل ديالش؟ وديال الخرواني يا الراجل. الخرواني كتخرجوا تقضيو بالليل، لا ان شافت لا قلب وجع. وراه هنا فين كاين المشكل، راه وليت كنخرج نخرا والزمر ديال عمر كيبقى تابعني من اللور، وماشي غير انا حتى صفيه. راه عيق علينا ياك هو فاروق، وقول لي تفرق علينا. وديدي ياك ما يكون كيجمع خراكم ويديه يبيعو. مالنا كنخراو الفوسفات. فو على الصباح كي خانز دين مو. صافي دوزو حيدو. سوده سير قلبي لك على ما ديري. صفيه تبعيني للبيت. افين تبعيني؟ راه ما كاين لا نيك لا بيت لا مصان، سوا تلقى الحل سوا قضي بالفراكه. انا اللي ما فهمتش هو علاش العيلات كاملات كيوقع لهم هادشي الا عيشه وحفصة. Normal، راه عيشه مازال كدير les couches. Les couches والخروق راه باقا بعلوكه، بغيتي ديرها في حوايجها. وحفصة تاهي كدير les couches. حفصة ما تتخراش، كتصرف في احزاق. وربط السلوقيه محمد. وما نعرف التريكه ديال عمر ما تنفهم فيها التلعب. ودابا دير لنا الحل ولا تبقى تقضي بالصابون البلدي. شتي انت يا سوده، الا بقيتي غير نتيا وتكفات في ال finale بربي تنبقى نعمر القضبان حتى يدي مول الامانة امانته. شكون؟ ابو بكر. السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس عليك محمد؟ من يوك الدعوة ابو بكر، طالع لي القرد. شنو كاين؟ كما مات ليك الحوت. تاش من حوت ولا زبي؟ وغي قول لينا اش كاين، ما عرفتي نحلو المشكل؟ غادي يكون حمر في شي وحده عاوتاني وما لقى كيدوز ليها. نديرو ما درنا مع بنت جحش. ما جاتش نعاودوها. انا بالي نديرو صورة القضيب ونشارجوها بشي 1000 آية، ونديرو لها ديك الطلعة ديال قافضة ديال اباء، بعدا راه عندها معنى، ماشي بحال ديك كاف هيا عين صعد ما مشيش غادي تقلو. واش انا كنشكي عليكم وانتم مطلعينه؟ حاشا اخي محمد. شكون؟ لي حواك. بليتي غنقشبين معاك ابا علي، انا نرجع السنجه. شكون؟ عمر. سير اخويا علي حل الباب. علي، ابو بكر، محمد، وفين وليتو تتجمعوا بلا بيا؟ على العشرة نجاو يشوفوني، كاين الاجتماع الاول. وقول لنا محمد اشنو وقع ليك؟ مال محمد؟ راه مقلق ما عرفت مالو. ياك ما بنت لك في شي وحده عاوتاني؟ واش نتوما فين من كاع تتفكروا غير في النكاح؟ ياك ملي بدات الدعوة وانت حاضي غير كرشك والشبر تحت كرشك. ودابا قول لينا محمد شنو واقع؟ ولات عندي نقابة ديال الخرايه. اللي قلت وتشبر تحت ظهرك. الله ينال دين الربانية ديال ربي بربكم. والعيالات تيتشكاو منك يا عمر، قال لك ديما كتبعهم فاش يمشيو يخلصوا الضريبة. عييت فيك تغلف ربهم بميكا ما بغيتيش. ميكا؟ إنا ميكا؟ يدير لهم الحجاب باش كلشي يعرفهم وحتى واحد ما يقرب لهم. لاش غيغلفهم؟ مالهم دفاتر؟ دابا الا عطيتك حلوة مغلفه وحلوه ما مغلفاش، شكون فيهم اللي غتختار؟ باينة المغلفه. سي اشنو شفت؟ راه المغلفه هي اللي غادي ناكل ليها الحلوة. باين لي عمر عنده شي fantasme في شكال محمد وباغي يجربو في عيالاتك. اش هاد القلاوي مليتو؟ والله ينعل دين الرب ديال الربايب ديال الرب ديال الربايب ربكم. والدبان تتكشكش على الحلوة العريانه. دابا من هادشي كامل واش الا غطيتهم ما تبقى تتبعهم ولا لا؟ راه دايرين عليا نقابة، قال لك ما كاين نكاح الا بقيتي تتبعهم. الا غلفتيهم حتى حد ما يقرب ليهم، sinon دابا حرب وكون هاني اخي محمد. عالي سير عيط للدحية يصيب لينا شي آية تكون زازلوس. بعد نصف ساعة جاء علي بدحية. السلام عليكم. وعليكم السلام. اش كاين عاوتاني؟ من نهار جينا للمدينة وهاد القرآن كنعمروه غير بالتخربيق. على فين عمرو كان فيه المفيد؟ ياك يا اما كنزلوا آية باش نقتلوا بنادم ولا باش نفرحوا لمحمد القريد وياكل الحلوة. وبعدا في مكة كانوا القوافي. ما بقاتش في القوافي يا صاحبي، راه عيقتو بالسبان. فين ما ينوض محمد مع شي واحد تيبقى يعرق ليه في شي آية. اش دابا فاكا بلاها بآية؟ انت كتشوف اخي علي. دابا شنو بغيتو نخرجو؟ قال لك اسيدي خاص عيالات السيمو يغطيو شعرهم باش حتى حد ما يتبعهم. شوف الداحيه، صوب شي آية في هاد الحجاب وزيد عليها شي حاجة باش حتى واحد ما يبقى يدخل عندي للدار بلا خباري. لا نصوب لك شي آية فيها حتى واحد ما ينكح عيالاتك من تموت. والله التخوارادي زيد ربه وكتبها majuscule. لا نسطر عليها وترى غير تنضحك. ملادة ولا تتزيدها. كي غادي نديرو ليها؟ العشران اللي تيتيقوا المؤمنين زعما، فهمتي؟ ما تبقاوش تدخلوا لدار السيمو تيقولها لكم، وبلا ما تبقاو تحنصوا، ولا عرض عليكم بلا ما تبقاو تقرقبوا الناب معاه، راه تيدير لكم الخاطر وتيحشم يقولها لكم. وإلا بغيتو تسولوا عيالاتو سولوهم من مور الخاميه وبعدوا منه، وتا واحد ما ينكح عيالاتو من يموت. شيطان ما راسك خيديه، زيد شي وحده ديال الحجاب باش عمر يبقى على خاطرو. والرسول قول لعيالاتك وبناتك وعيالات المسلمين يخرجوا جلالبهم ويديروا القب باش كل شيء يعرفهم وما يغلط فيهم حتى واحد. اش هاد القلاوي هذا؟ واحد الحبشي تيدوز 16 ديال الاذان عند بلال، مازال فمو مزاقل. الدراري اللي زار يخفف العشرة هو الدم، من بعد نتلاقاو. خربشات من حياة الرسول. عيشة عيشة. نعم رسول الله. وحلي الباب شوفي شكون مليتي. حلو انت، انا كنلعب قاشقاش مع صاحبتي. ودادي راني كنخرق، ما شميتيش الريحة. وعيشة حلي الباب ونعطيك مصاصه. لا، مصاصه ديالك حارة وخانزه. احلي الباب ندير لك فيها عسيله. شكون؟ عثمان ولد العاص. شنو بغيتي؟ كلمي لي رسول الله الا كان بنتي. بلاتي ها هو جاي تسنى. عيشه في الماء. ما بقاش، البارح غسلت به المونيكا ديالي. ودادي في الحجر. وما عندي، راه بقى غير شي حجر خرواني. الرسول الخرا. انتهى رسول الله من البراز ومسح مؤخرته بثلاث حجرات. الين باتمان ça va؟ ما ça va ما والو رسول الله، عندي واحد المشكل مقاود. مالك اشيري، ياك ما القاضي بعتزل؟ لا لا، القاضي titulaire ديما حاضر، راني عاطي الدق للخدنجال. ولا جاي مبرزط ليا كري مليت. صلا رسول الله، كنتلف الحساب الركعات، ومرة مرة تنبدا نقرا في الفاتحة كنلقى راسي كندندن في شمس العشية. يا شمس العشية. ويلي تنتايا، ياك ما انت كتصلي الظهر والعصر وطلع البدر والمغرب والعشاء بالشليلي. لا واد السحابي تا هو كانت فيه هاد اللولة. ايوا شنو الحل؟ عتقني يا رسول الله. خلي تيجيني الوحي. او يكفي توقع لشي صحابي. ايوا عاوني كيف عاونتيه؟ هذاك سميتو خان الزب. خان الزب؟ شنو هو هذا؟ شي صحابي؟ واحد الشيطان سميتو خان الزب، الا جاك هاد المرة قول عاود بلا باش الراجيم وداك الشي ودفل 3 fois à gauche. يتوب رسول الله، نجربها ونرد عليك. خرج رسول الله مع الصحابة لصلاة العصر. وتقادو قد الصف بنادم، زيد شوية هنا، رجع اللور انت. الله اكبر. تقعد يا ولد القحبه، هاك ولد القحبه، هاك. لينا الربانية المربربه ديال ربيب الرب، المربرب ديال ربيب الرب، المربرب ديال ربيب ربكم. اش واقع؟ هاد ولد القحبه ديال عثمان هذا دفل عليا المرة الاولى ما قلت والو، دفل عليا المرة الثانية قلت واقيلا مريض ولا فيه الموت، ولكن باش يدفل عليا المرة الثالثة ما صبرتش ليه ونضطر قعدت الزامل بوه. خانز الزب رسول الله، خانز الزب. غادي غير تسكت ولا نجي نكمل على ربايا بربك. عمر عالي جيبوهم وتبعوني لدار الاركب، ونمشيو حتى للعائلة كاع. جلس الصحابة أمام رسول الله. وبربي لا زقلتو على رسول الله، واش العباية يلاه مقديها هاد الصباح من سوق الكلب يجي هو يتنخم عليها. بلاتي القلاوي خلي الرسول يهضر، سوق الكلب ولا زبي. بلاتي يا عمر عتماد، واش انا قلت لك تنخم ولا تبوع؟ راه درت غير داكشي اللي قلتي ليا. كيفاش قال ليك؟ ياك ما انت اللي قلتي ليه يدفل عليا يا رسول الله. وقلت لي من يجيك خان الزب دفل 3 ديال بلاتو بلا كسكوش. شكون هو هاد خان الزب؟ اللي حواك صديق. 1-0. وخان الزب هو الشيطان ديال السال. والله لا تفكيت معاه تيخلص لي العباية. حتى دابا ما كاين حتى شي مشكل، يلاه معايا نشري لك وحده ونزيدك طاقية من عندي. وباغي غير عبايتي انا، طاقية زيدها في كرك. يلا قودو. شكون؟ فريد، صيفطاتني ماما عيشه قالت لك جيب خيزو. ياك عاد البارح جبتي 6 كيلو محمد. ياك ما كيخشي خيزو هاد ولد القحبه. بينما كان رسول الله يتشدر في السوق، جاءه عثمان بن أبي العاص مرة أخرى. شحال هاد خيزو؟ 5 دراهم رسول الله، ومع انت client ديالنا نخلي لك غير ب4 دراهم. 5 دراهم؟ تما لي شاري l'avocat. شنو هادي؟ وهاد العازة في السنة، ولكن انت محال واش توقرب. علاش اودي رسول الله علاش؟ وباغي تبيع لي خيزو ب4 دراهم وباغي تدخل الجنة. لا لا صافي، ها هو تجي فابور، ولا ما قدكش رجع تجي الكروسه كاملة، غير دعي معايا ندخل للجنة. لازم النصر والحوا في القصر. رسول الله، رسول الله. عاوتاني نتايا. وراه درت داكشي اللي قلتي ليا وما تبدل والو. نعاودها لك بحال الخرافة. قبيلة جيت نعاود العصر، يلا قمت الصلاة. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله اكبر، الله اكبر، لا اله الا الله، الله اكبر. عثمان، عثمان، راك حزقتي، راه الصلاة وتوضا وعاود. دخل على امك يا ولد القحبه. واو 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 واو، واخا قال لي الرسول دفع عليك ما طرتيش. سير الله ينعلمك الله خلي ولدك. واش داك الخرا ديال الرسول كيديو عليه الناس؟ سهر ربكم غير بالحزاق والدفال وبول البعير. نوض يا ولد القحبه، راك خريتي حسب جميع المذاهب. وبقيت حتى عاودت الصلاة شي 15 مرة، وفي الاخر صليت بلا وضوء. صافي سير تل من بعد ونقول لك شنو دير. ويلي وليتي دافع كبير بحال حنا في المقاطعة. وصافي قلت لك سير تجي. ذهب رسول الله ليتقهوى مع علي وعمر، ودار بينهم الحديث التالي. محمد، شفك قبيلة واقف مع داك عثمان ولد العاص، ياك ما ياك ما شنو؟ دوي اخي عمر. ياك ما باغي تجيب البنت حفصة شي درة اخرى؟ انا اللي في راسي عثمان عنده بنت وحده في عمرها 3 سنين. راني عارف، ولكن البرهوشه طالعه تيتيزا قال لك. ويلي، ولكن باقا بعلوك اخي عمر. ها انت زيدها على عيشه ودبر لك في شي وحده اخرى وحل دار الحضانة. يا بالبيدوفيل. تمنيكو عليك. ويش راه واخا هكاك راه هاز. قال لك هازه. وكتفكر غير في النكاح يا بحينك. دابا قول لينا شحال طلب ليك في الصداق؟ شحال؟ الله ينعل ربي بربك اش من صداق. وعلاش بغاك؟ شتك وليتي تتخبي علينا اخي محمد. والو اخويا عمر، ها كيجي الشيطان في السلق، ما لقيت ما نقول لك، قلت ليه تفل عليه. تتخرب. ما قلتي ليه هلل سبح ولا كبر ولا شي لعبه فحال هكا. يقرا شي حاجة، بان لك غير تناخم. ويلي اخي علي، ومحمد حياته كلها خرا وبول. نسيتي داك النهار في الخطبة ديال الجمعة طلع ليه الماني الراس وقال الصحابة تنخيمتي فيها الفيتامينات، وفاش خرج البشر بدا تيتكجكج على التناخم. راسك ابو هريرة راه ما تيجمع لا احاديث لا والو، تيجمع التناخم ديالك تيخلطهم مع حليب الناقة وتيبيعهم لواحد خينا في الحبشة، تيقول ليه راه دا الحليب ديال البراق. ويلي عليا ولد القحبه كيقول لي تنخم وانا نلاقي. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. امدرا رسول الله، شنو درتي معايا؟ شوف اخاي عثمان، الشيطان فاش كتكون تتصلي تيجي لك لترماحتك كيفتل لك الزغيبه تما، ما انت خاري ما انت داري، كيلعبوا لك فيها القمل ابا عثمان. ياك ما مربيش راس طاف ترمتك. واش شتي دابا انا جاي قاصدك sérieux نتوما مدورين عليا السمطه؟ لا اخويا عثمان حاش، هاد المرة الا حسيتي براسك حزقتي ما تقطع الصلاة حتى تشم الريحة. ايوا وإلا كانت شي حزقه مهوره فحال هادي. هاد الحزقه راه ماشي تفسد غير الصلاة، غادي راه تقتل الشيطان وتريب الجامع وتصيفطنا كاملين للكلينيكا. خربشات من حياة الرسول.